السلام عليكم. النهارده اشرح لكم ازاي تنشوا الحمام من على السطوح. ان شاء الله في الحمام اللي انت عايز تنشه من على الغيه هعلمه لك في فيديو تاني. معلش اللي انا مش عارف اتكلم كتير عشان انا والله صورت حوالي 3 فيديوهات وفي الاخر ما طلعش بيصور، فدي كانت مشكله عندي. تمام. فالحمام ده كله بقالهم 4 ايام بالظبط سايب، 4 ايام بس سايب. فانا مش عايز بس اقرب منهم كتير والله. سبت حبه حمام وحبستهم تاني، هي عادي بقى الحمد لله. ان شاء الله هيعوض في الفيديو ده. انت دلوقتي عايز تنش من على السطوح، تمام. اول حاجه تجيب سلكات زي كده، تجيب سلكات زي كده او عيون او حاجه زي كده. حلو أوي. انت جبت دلوقتي الحاجات، عايز دلوقتي تشتري حمام. ايه الحمام اللي هو حلو في النش او حلو اللي انت تطيره او الكلام ده كله؟ تمام. وسهل اللي هو يتدرب معاك ويتعود على المكان بسرعه. اول حاجه بسم الله ما شاء الله، الحلبيات دول النتاية اكول والذكر احمر، راقدين على حصويتين. القص دول هيعملوا كام؟ 120، 150. تمام. بس من احسن اللي انت تشتري زغاليل يا جدعان، ما تشتروش حمام كبير وتطيروه اول مره. اللي انت اول ما يكونش عندك زغاليل تدشر عليها او كده، الحمام الكبير ما تجيبش حمام كبير تدشره، جيب زغاليل الاول تدشرها، دشرها وبعد كده سيب الحمام اللي انت عايزه عليها، عشان ما فيش حاجه تروح منك ولا ترجع لصاحبها. يعني ده بص، انا ده طاير عند واحد يعني من صحابنا وكده، تمام. كان بسم الله ما شاء الله عليه، ذكر اصفر ورق، طول من المستويات المحترمه جدا. كنت حابب ان انا ادشره، ومع ان الغيه بتاعته جنبينا، بس برضه حبيت ادشره. فانت بتدشر حاجه زي كده ازاي؟ النتايه بتاعته اهي، تمام. الكراكنديه انا بس مديله اي نتايه دلوقتي، اديت نتايه كراكنديه، خدت منه زغلولين، ورحت بقى مسيبه. وسبت برضو النتايه دي قدامه، اللي هو عشان ما يروحش بعيد يشوف نتايته ويرجع عليها تاني. تمام. برضو انا سيبت برضو الشلبزيات دول. الشلبزيات دول هيعملوا في حدود 150، 200 لو حاجه محترمه، 200 حاجه محترمه. تمام. هم يا رب بس يكونوا باينين في الكاميرا عشان في شمس هنا فمش شايف والله منها. تمام. ايه تاني؟ الكركنديات، القص الكركنديات هيخش لهم في حوالي 120، 100. القص الكركنديات هيعملوا في 120، 100. دول انجليزة سود، في انجليزة حمر، الاتنين نفس السعر. دول هيبقوا عاملين 120 جنيه، 100. نيجي بقى للحمام اللي انا بعتز بيه جدا بصراحة، ومن احسن الحمام اللي انا بربيه في الجمعيات او الزاجل او حسب ما انت بتقول. الحمام ده من احسن فعلا الحمام اللي اتربى، وحلو جدا في النشة او فرخة او اي حاجة نفسك فيها. هتلاقي الحمام ده جاي معاك في اي حاجة، اي حاجة انت نفسك فيها هتلاقي الحمام ده بيعملها. كنش، كتأكيل، كفرخ، اي حاجة زي كده هتلاقي الحمام ده بسم الله ما شاء الله عليه معاك. نيجي للقص دول. النتاية دي يا جدعان، لو انت الفرد ده بتاعك، انا دلوقتي نزل مع الحمام كان مقصوص، كان حمامه جناحه كان مقصوص حاجة بسيطة، فهو ده طاير من حد قريب. لو انت اتفرجت على الفيديو وشفت الفرد ده واتأكدت اللي هو بتاعك، انا والله تحت امرك، وقابلني في اي حتة انا اديهولك. تمام. ان شاء الله برضه هشرح عن الحتة اللي هي بتاعت الزغليل، ليه واحد كبير واحد صغير، ان شاء الله هشرح عليها في فيديو تاني ان شاء الله. برضه والله سبت الاسكندراني ده، ذكر كبير وانتهيته الاسكندرانية برضه. نيجي بقى للزغاليل بتاعتنا. اول حاجه يا جدعان، محدش يدشر او يطير حمام هزاز. دي الحمام الهزاز جناحه خفيف. هتقول لي في حمام ليه جناح وما بيطيرش؟ اقول لك الهزازات، النمس، الحاجات دي جناحها خفيف ما بتطيرش، اخرها توصل لحد ارتفاع كده، لحد ارتفاع كده وهتنزل. فدي ما تطيرهاش، انا سايبهم بس عشان انا عارف الحمام ده جناح وصل لحد فين، فانت ما تطيرهوش ولا تسيبه حتى. تمام. يعني بص، لو انا نزل لحد هنا عمره ما هيعرف يطلع معايا. حمام زي كده ممكن يعرف. انا دلوقتي مسيب 20 واحد، تمام، 20 زغلول غير الهزازات اهي. بصوا دول بقالهم 4 ايام. ما تهشهمش عشان ما ياخدوش منك مركن
ولا حاجه تروح منك ولا الكلام ده. انا ما شاء الله ما فيش حاجه راحت مني، والحمد لله على كل حال. ما فيش حاجه راحت مني من ال20 زغلول غير الهزازات انا ما بشوفهمش حتى، بس في من اللي بيطلع برضو وكده. ال20 زغلول الحمد لله ما طارش منهم حاجه. فانت بتحط الحمام بتاعك ال10 ايام وتفتح عليهم بعد ال10 ايام، ما تطلعش حمامك بره، عشان لو طلعت حمامك بايدك من اول كام يوم الحمام بتاعك هيتخنق من مكان وهيطير ومش هيرجع لك تاني. فانت هتمسك الزغليل تفتح عليهم وتنزل على طول، ما تقعدش معاهم. عايز تحبسهم حط لهم اكلهم، تكون مجوعهم حط لهم اكلهم في القلب الليل. انا بس حابب اشرح لكم الموضوع بسرعه، عشان بجد والله انا تعبت من ال3 فيديوهات اللي انا عملتهم وفي الاخر اتمسحوا. فعادي يعني الحمد لله. فبصوا حتى انا سايب حمام كبير وصغير وكله الحمد لله مفيش حاجه بتروح. فالطريقه دي احسن طريقه انا بتعامل بيها، واي غاوي بصوا ممكن يتعامل بيها. انا عندي حمام عندي ناس كتير عامله غيات او كده. فانا عندي مشكله في قلب الغيات او كده، اللي هي ممكن حمام يطير يروح لهم مش عارف ايه. فدي ما تحاولش ان انت تشي حمامك، عشان بصوا والله انا ورا العماره دي غيتين، وادي غيه تاني لسه بتتعمل، وادي غيه تحت، وادي غيتين تاني هناك، وغيه ورا العماره. فالحمد لله يعني. تمام. فالحته دي يا جدعان ما حدش يغلط فيها، عشان كنت بغلطها وانا صغير، اللي انت هتفضل تهش حمامك وممكن حمام يروح ممكن حمام يجي. فالحته دي ممكن تضايقك وتخليك تبطل حمام من سبب الحته اللي انت عملتها، مع انك انت اللي السبب فيها. الحمام ملهوش ذنب، انت اللي قعدت تهش فيه لحد ما كره المكان او خد مركن زي كده او كده او زي اللي هناك. فدي حاجه بتضايق الغاوي وتخليه يتخنق من الحمام، مع ان من احسن حاجه اللي بتخلينا نستمر في الحمام اللي هي النش يا جدعان، من احسن الحاجه اللي بتخلينا نستمر في الحمام والله. يعني بتبقى حاجه بتفرحنا كده والله العظيم لما بنيجي نطير حمام زي كده، او اي نوع او اي حاجه والله. انا برضو بربي صقور وبوم وعقبان وحاجات زي كده. بصراحه برضو انا بحب برضو اطيرها او كده، بعلمها التدريب بطيرها يعني. بص انت لو اتعلمت الطيران في قلب الحمام هتعشق اي حاجه بتطير بصراحه. تمام. فهي دي الانواع. ويا ريت لو انا ناسي اي حاجه سامحوني فيها، عشان والله العظيم انا دي 3 فيديو ليا، فوالله تعبت والله ونسيت اللي انا قلت ايه في الاول. تمام. فلو في اي حاجه انتوا عايزين تعرفوها او عايزين شرح عنها، انا تحت امركم موجود في اي وقت. شكرا.